السلام عليكم خوتي، بلادنا راهي في أزمة، بلادنا راهي في غبينة، بلادنا راهي في هم. حسبنا الله ونعم الوكيل من كان اللي كان السبب. يا ناس تضامنوا، وقفوا مع بعضكم بعض. نتمنى كل واحد فيكم اللي عنده لوطو ولا عنده مبلغ من المال او يقد يعاون يروح مجيد حسناوي ولا يروح مجيد كاستور. الله يسهل لكم يا ربي بالخير. وانا عارفه بلي الدولة تاعنا ما غاديش تسمح في ولادها وما تسمح في شعبها، انا عارفين، بصح حنا نبغوا نرفدوا بعضنا بعض ونبغوا نشدوا في بعضنا بعض. خوتي les jeunes، اللي قادر يعاون يعاون، اللي قادر يرفد يرفد، واللي قادر يخلص يخلص. ما نسوش بلي بلادنا كافحت بزاف، كافحت في الاستعمار، في العشريه السوداء وفي الحراك ثاني. jamais ننسى ايام الحراك كي كنت نعيط المغربية وندير اعلانات باش les jeunes تاعنا ما يحطموش بلادنا وما يفتوهاش وما يفركتوهاش. شدوا في بعضنا بعض حتى تفوت هذه الازمة. الله يسهل. نداء كل واحد باغي يدير الخير يروح يقدم فيه في ذاك المكان، حسناوي ولا كاستور، تروحوا تما يوروا لكم وين. يد في اليد نخرجوا الى بر الامان. يلا سلام.